ما شاء الله تبارك الله. هذه بعض شعبان اللي تحت السد تمشي إلى الآن. شوفوها ما شاء الله ما شاء الله. هذا اللي تحت السد، تحت المزلف اللي أقص عنده دايم. هذا هو يمشي من هنا، هذا من فوق بعد. هذا محل جلسة حلوة، اللي بيجلس محليه ويصب ويمشي مويته متحركة، هي مويته ثابتة. هذا هو يمشي كل هذه كثيثية، يجي من فوق من هناك. سيارتي هناك.